Bonsoir. هلو tout le monde مساء الخير. كي دوزتوا النهار؟ ميرسي سوريا. Salut Chmicha. Ça va, vous allez bien؟ كاين عرفتي كلشي حل لي لايف، دخلت تخلعت، ما كاينش شي حد من الناس اللي ما كنعرفش ما دايرش لايف. دونك لي جون سون ان بو éparpillés un peu partout. كلشي مونس بلي لايف. مشرقه اختي اللي ديري 2 دو سبور ضربه بدوش واعره وتقادي وتهلاي في راسك، جمع دويرتي، قديت مسائلي، صوبت صويبه زوينه، درت اون اومليت بيض بلدي. ما تكونش مشرقه. بنياتي بخير، انا بخير، لي جون كو جيم بخير، اختي بخير، واش بغيت؟ الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. هي الليله شي زايته تكون زوينه، ما فهمتش. خصني ناخذ داك الطوان، سي با غاف. ميرسي امينه كريم، tu es gentille اختي، ربي يحفظكم. ميرسي ايمي لندن. الحمد لله ما بين، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. كوثر اختي، كاينين 2 كوثرات. كنتسناكم تجمعوا شويه. سالي غازال. الحمد لله اختي، هذا من فضل الله، اكيد فضل الله كبير. سالي لبنى حبيبه. تي غارسون فون بيان مي امور. زينب شتك بغيتي تطلعي معايا في اللايف، ما داوينش انا وياك النهار كامل. طلعي ولا ما طلعيش؟ طلعي ولا لا؟ جاوبيني. سي كوا السوجي؟ لا كونفيونس اللي كتزعزع لينا ملي كنكونوا صغار حتى كنكبروا، منين كيجي داك لو مونك دو كونفيونس. غنجيكم من الاخر. اول حاجه شكرا للاباء ديالنا، هما الاولين كيساهموا في اندثار ثقه النفس. زين ما بغاتش تطلع، دوماج دوماج. كتجبني ديك كلمه gorgeous، كتحمقني كلمه gorgeous. I like this word. الاسود يليق بك. شكرا جزيلا. فات فلاور، كومون تو فا حبيبه؟ زينب طابت، قلت لي طبت اختي. باش طبتي يا حبيبه؟ وطلعي معنا، طلعي. عافاك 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 حبيبه، عافاك مي امور، عافاك مي كوراسون. عافاك. قلنا كيفاش نرجع، وانا غنقول لكم كيفاش. سون برونزاج سي بوكو ميو. انا راه توحاش نتبرونزا ونتقرمل، ما نكذبش عليكم. Bonsoir Maya, s'il te plaît, un conseil concernant les mariages prévus cet été qui ne pourront pas avoir lieu, sachant en plus que je suis à l'étranger, donc impossible de rentrer. Les prestataires ne remboursent normalement, ce qui est connu, c'est que l'avance ما كترجعش. اش غنقول لك؟ je ne sais pas. انا واخده quelques avances sincèrement. كنتسنى الناس غادي نعاود نعطيهم دوط خضات. يعني مثلا هاد العام ما دارتش العرس، نخلي لها هذيك لافونس ديالها للسابع، ولا العرس اللي غدير دون ان an ولا دون quelques mois. ما عرفتش في الحقيقه، مي كاين ان بروبليم. وي شتي زين بكلشي باغيك تطلعي معنا. لي جون ديكال لوغ مارياج. ياك فاتي حتى انا جاي دي لي مارياج اللي عندي كلشي ديكالا. غير قالك وحده كانت عطاتني دات اخرى، قالت لي دابا حتى جويه ما يمكنش. غنتسناو ماشي مشكل. La vida sin amor, la muerte es mejor. Zine corriger pour favor. Un bail avec l'espagnol. Je devrais revenir aussi pour un mariage, mais c'est décalé. Hein? Tu parles très mal français, désolé. Ombet. Et alors?
سي تا بيرسيبسيون دو لا شوز. انتي بان لك بانني انا ما كنهضرش مزيان بالفرنسي، ولكن انا عاجبني راسي وعاجبني الفرنسي ديالي، ماشي مشكل. تقدري تقولها حتى الغدا الصباح وحتى العام الجاي، الراي ديالك لا يهمني. شو الثقه في النفس؟ هي اللي الثقه في النفس. انه يقدر يجي الانسان يقول لك اللي بغى يقول، الا انت مقتنع براسك هذاك هو ليسونسيال. انت كيفاش بلانك غير Le sujet de ce soir, c'est la confiance en soi. Tu français. La solution, Zineb قالت لكم la solution est facile. Il faut se détacher des étiquettes culturelles, religieuses, sociales et surtout détacher من بنادم. راه اول حاجه كتبداي بها الى اليوم، ما بلاتي نقرا شويه عاد نبداو لو سوجي. مي سورسيل صوباتهم ليا سيلفيا ليفي، راها ساكنه في كازا، صاحبتي راه كتهضر بالدارجه، دونك تقدروا تهضروا معها بالدارجه. تكتبوا فيبروز فيبروز بي اش بروز ودخلوا تواصلوا معها. الوغ باش نبدا لكم لو سوجي، واحد النهار كنت في لي تيغ داماناغ. عرفتوا لي تيغ داماناغ اللي في مراكش؟ لي تيغ داماناغ في مراكش واحد لو بارك ناتوريل كبير فيه الالعاب ديال كتزلقي بحبل من جبل لجبل. سالو سعاد حبيبه. وعاد كاين لاكروبرونش، دايرين واحد الجهه للدراري الصغار. لاكروبرونش شنو هي؟ لاكروبرونش سي واحد دي جو ما بين الشجر، ما بين الاغصان وسط الشجر، وكيبقاو الدراري الصغار يدوزوا من هذا الغصن لهذا الغصن، من هذه الشجره لهذه الشجره، وهما كيلبسوهم واحد لو اغني. داكوغ، هادشي بالنسبه للدراري الصغار. كيلبسوهم واحد لو اغني، واحد لو اغني بحال قلتي اون سيكوريتي كتلبس، وكيشدوك بالحبال وبالواحد الحديده من هنا، باش كاع حتى الا كنتي وسط هذوك الاغصان الشجر وطحتي يا الدري الصغير يا الناس الكبار، غتبقاي معلقه في الهواء. يعني امبوسيبل طيحي، يستحيل عمرها ما وقعت. يمكن وحده في مليار اللي طاح. فوالا كاينه لا تيغوليان وكاينه لاكروبرونش. انا كنهضر على لاكروبرونش، انا جايكم علاش. دونك هاد لاكروبرونش كيطلعوا الوليدات كيلصقوا لهم داكشي د سيكوريتي. خليكم معايا ياك، سمعوا لي مزيان فين غادا بكم. اكزاكتومون. والدراري الصغار كيبداو كيلعبوا هكا، الوليدات كيدوزوا من هاد الغصين لهاد الغصين. هذا واحد لو باساج فيه دي بلاك بحال هكا، مهم. داكوغ. وانا تما كانت معايا بنتي الكبيره، ما كانتش معايا بنتي الصغيره، وغدزنا او مارشي دو تماك من تماك وفي مراكش. هذا في مراكش تيغ داماناغ في طريق تاع حناوت. ايوا كاينين الكليمينيات. ايوا الكليمينيات معلقين ولادهم كيلعبوا داكشي. ما كاينش لي اتونسيون كاميل، اتونسيون كاميل. الاخرى غاليا اتونسيون، الاخرى اتونسيون ليليا، اتونسيون ميا، اتونسيون ميلين، اتونسيون. المهم سميت الكليمينيات كاملين داروا عليهم وهما اتونسيون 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 اتونسيون. Et à un certain moment, alors je suis en train de bloquer aussi les commentaires dégueulasses. Ne vous inquiétez pas, je suis en train de le faire. Ou à un certain moment, presque mais merde, خلي الدراري يلعبوا tranquille. راه ولدك ملي غيطيح ما غيوقع ليه والو، غيبقى suspendu dans les airs. Il ne va pas se casser la gueule, il est en sécurité. Peux-tu madame fermer ta gueule et laisser ton enfant jouer? لا. تخيل معايا دري صغيور كيلعب في لاكروبرونش dans la sécurité totale، ولكن مواتهم اتونسيون ما كيخليوش الدراري يديروا هذاك اش كيقولوا ليه لو ماشي لو باساج لو سيركوي. ما كيخليوش الدراري يديروا داك لو سيركوي ترونكيل. او ليميت سي با ني تو as confiance في هذاك لا سيكوريتي اللي ملصقينها لك الكور تماك، اللي شادين خدامين مصاوبين داكشي في لا سيكوريتي او نورم مونديال، وعاد الدري ما لعبش على خاطرو خايف يطيح. سي با بوسيبل.
La confiance en soi, tout d'abord, c'est avoir la beauté interne, puis le physique vient après automatiquement. La confiance en soi se présente. ممكن شكيت لي on dit ta bouche pas ta gueule. لا non ملي كتقلقي على شي حد كتقولي ليه ta gueule باللغه le langage familier d'accord ta gueule ماشي كلا ta bouche ويلي ما كنقولوش ta bouche ايه ta bouche non ما كتقالش كتقولي ايه ta gueule ما تدرقوش بالعربيه. Exactement. Donc les mamans généralement sont tellement protectrices وخايفين على البعلوك توقع عليه شي حاجه que ça impacte le cerveau والثقه ديال داك الوليد في نفسه. نعم قلتي اختي اسماء فوالا ça impacte négativement la confiance en soi. فوالا خلينا نكملوا. مايا كنديرو نعرفوا الصحابات النرجسيه سيري دخلي قلبي في يوتيوب غتعرفي صاحبتك النرجسيه قلبي علامات النرجسيه غتلقاي صحابات فيهم 90%. خليني نقرا شويه نجاوبكم شويه. بون ان توكا اي لوف يو فروم سعودي عربيه. اهلا ان توكا دونك ديجا حنا في المغرب مواتنا عندك طيحي عندك تزلقي عندك تغلطي il ne nous permet même pas نغلطون. التربيه ديالنا كيف مربينا حنا مواتنا تيلمون ال نوزام وتيلمون خايفين اش غيقول المجتمع وتيلمون خايفين اش غتقول العائله وتيلمون خايفين على بوتيتر الناس غادي يظنوا هكا دونك راه اون سور بروتيج حنا دوك لي زونفون كتعطينا واحد المنتوج فاقد الثقه في نفسه سور تو لي بلان. البنت ملي كتكون زوينه انا بعدا كتسطيني كتكون شي بنت شعرها طويل فن كتقطعوا لها مولا ديما جا معاها اختي غضربها العين عندك tu sais que tu te beau cheveux تلقى لها شعر خلا تفرح به لا يا اختي راه يجيب لها العين الو ولاد تقول لها شعرك ما زوين شي يسحب لك شعرك شي حاجه جمع بنيتي شعرك جمعي جا عندنا الام المغربيه الا كنتي طحتي فيها بيرفيرس نارسيسيك غتهرسك مزيان طحتي فيها ام بصحني الطيبه بقوه الحب ديالها غتهرسك حتى هي. كنكبروا مهرسين ديجا في اي حاجه وكينساو بان راه اون دوا فير دي زيرور باش نترباو باش نكونوا الثقه في النفس ديالنا. او ماروك واخنا انا كنهضر على بلادي بعدا وفي العقليه المغربيه كيهرسوك دو مانيير اسكو تو نفي ميم با دي زيكسبيريونس باش تثقي في نفسك. نقرا واحد لو ميساج. جو سوي با اون مامون مي راك عارفه سي لو كور دون مامون جو سوي ماجور مي ما مير ديما تعطيني فاش نسول الخدمه مي كوم كوا واش وصلت مزيان اي توجور راه كاين حدود. جو سوي ديزولي Je suis désolée. Il va falloir un moment lâcher un peu et laisser les enfants faire leur expérience. كيف قلت لكم هذا المثال ديال لاكروبرانش المثال القح اي ليكزامبل بارفي باش تعرفوا بان واش لا سيكوريتي توتال كاينه وما سكتاتش. وتخيلوا معايا ما دايره لا اغني لا والو غتخليك ديري شي حاجه. لينا حصار ميرسي بوكو. واش فهمتوني كابرين وحنا صغار كنتي عاد لك خيتيك نعطيكم بعدا في الترابي من الصغر وعاد لك خيتيك بحالنا حنا كبرنا على غلاضات تبارك الله عليهم اختي ياكلوا ما يعقلوا. انا اختي كانت عندنا الشاي محلوله تبارك الله كابرين في صحه جيده. Alors génie psy ou là je ne suis pas psychologue mais je suis une femme حسب بنات بلادي حسب بالنظام ديال لا سوسيتي ديالنا اللي ما منظماش وحسب بالاغلاط اي جو سوي كونسيون بالاغلاط ديال اون سوسيتي اللي معطوبه. دونك غيان كو سا مو سوفي على نهضر في هذا الموضوع. والا ما عجبكش الحال حيت انا كنهضر وانا بسيكولوج خرجي من لو لايف. انا ديما كنقولها جو نسوي ني بسيكولوج ني كوتش جو سوي مرا ديال الحياه. اللي بغى يتصنت ليا مرحبا واللي ما عجباتوش هضرتي بي ديزابون علاش داخله مضيعه الوقت. ممكن تقرا الميساج اللي صيفط لك بريفي واخا بلاتي خليني واخا tu devrais faire psychologue bien sûr. Tu n'avais pas dit il y a quelques mois que tu allais faire quelque chose à la télé pour le Ramadan si je me trompe pas pour le Ramadan. Ramadan là je ne pense pas. Je comprends bien ce que tu veux dire mais on est confiné on veut des discours positifs s'il vous plaît on sait que nos parents sont trop protectrices et tout ça. Mais tout ça il جيتي تحلي راسك مزيان راه سي لا بوزيتيفيتي. prendre conscience منين جاي المشكل est positif. ملي كتبقاي كتسولي انا
انا بوركو جي با كونفيونس ان موا؟ علاش فيما كنبغي ندير شي حاجه ما كنقدرش؟ علاش فيما كنقول والله حتى غنديرها كنفيق الصباح كنلقى راسي غيرت الراي ديالي؟ علاش ملي كنشوف راسي في المرايه ما كنحسش براسي زوينه؟ علاش ديما حاقره راسي؟ علاش؟ هادشي كله جاي من التربيه اللي رباونا والدينا اللي معطوبه. اي لو فيت دو كومبروندر الاصل المشكل منين جاي اي بوزيتيف. Ce n'est pas négatif. Ce qui est négatif, c'est de rester dans une situation qui ما فاهماش اش ضارك وعلاش وكيفاش. كابرين dans une société اللي كتخليك ما كديريش داكشي اللي كتحسي به في قلبك صالح ليك. نعطيكم مثال زعما للاسف غنقولها لكم وعجبكم ما عجبكمش شغلكم هذاك. تاني بنت ولا وليد حلقوا رائع، حلقوا زوين، وبصح نيت كيغني كيبهر الناس، ولكن امو كتقول له ويلي وليدي غدير مغني على اخر ايامك. لا لا وليدي ما عندناش هادشي في العائله. ها هو تهرس، والدينا باغيين كلشي يخرج كيطير في الماط، باغي كلشي يكون ولدي يكون محامي طبيب معلم. خاص غير هذاك الشيء اللي كيبان كيظهر لهم هو واعر. على الفنان ما واعرش، على ان غران شونتور كي ترافاي بحلقو وكينشط الناس وكيفرح الناس على مالو ماشي واعر. راقصه ربي عطيها موهبه ديال الرقص، موهوبه كتطيح الناس كيبقاو يشوفوا فيها، ماشي واعره. طبيب متمكن واعر، ان فينونسيي كيطير في لا فينونس واعر، محامي بارع من الصغر ومعطيه لي زيدي كيفاش يدافع على هادي والمواد والثغرات واعر معطيه. il faut de tout pour faire un monde. المشكل اللي عندنا حنا سيكو والدينا عندهم واحد الافكار غلطه كبروا بها هما، وبغاو يلصقوها لواحد لا جينيراسيون جديده اللي هي لو نوفو ماروك. طلع شعب مهرس فاقد الثقه في نفسه وقابل على الوضعيه وساكت. لا، موهوبه في شي حاجه نتوكل على الله. لا ولكن دارنا ما بغاوش، ماشي شغلك. tu es majeur et vacciné غتشقي الطريق اللي انت بغيتي وغتعرفي انك غتبدعي فيها. المشكل اللي واقع aujourd'hui le manque de confiance. بعدا اش كيوقع؟ ديما حنا كنتصنتو. Maya répond honnêtement pour tes filles tu es pour ou contre le recours à l'esthétique avant le bac, épilation, sourcils, vernis à ongles, brushing tous les jours. جاوبك زينب اختي. زينب عافاك جاوبي الله يسهل عليك. انا جو نسوي با انا ما غاديش غتبقى فيا بنتي نخلي حجبانه ملاقيين في الكوليج. جو نسوي با داكور. بنتي على دو 14 بغات تنقي حجبانه خليتها تنقي حجبانه. انا هكاك او نخلي الدريه معقده الغابه. زينب عافاك قولي لي قالت لك اسكو تو داكور كو بناتك تخليهم يصبغوا الضفار ويصوبوا الشعر ويدقوا بحجبانه قبل الباك. وشعر هذاك طلقوه تقطعوه دير اللي بغات. انا راه غنصدمكم، ما غنجيكم توتالمون لوان. شتي زينب كتعجبكم زين باسكو ني ديفيرون. زينب ني با داكور، موا شوي داكور. في لي فاكونس ماشي في المدرسه، في لي فاكونس بغات تصبغ ضفاره انا كنصبغ ضفاره حتى هي كتصبغ ضفاره. فين المشكل؟ علاش ما تصبغهمش زعما شنو؟ سي اون ادوليسونت الا بيزوان دو فير سا. نكبرنا الدريه مقموعه باش ملي دار 18 عام تهيج على كلشي. لا تبدا لادوليسونس بغات تصبغ با ليكول. بغات دير بروشينغ دير بروشينغ، بغات دير ماساج دير ماساج، اللي كنديرو ديرو ما عنديش مشكل. قالت لك الي اور دو كيستيون جاوبك. ولا الي اور دو كيستيون بالنسبه لها هي دابا هي كون كانت والده. علاش انا غنخلي بنتي مسكينه ادوليسونت تمشي للبحر عندها الغابه في رجلها؟ علاش؟ انا بنتي درت لها اللازير. العام الصيف اللي فات درت اللازير، درت واحد دو سيونس لي زيسي للرجال. علاش نخلي بنتي غاده للبحر؟ علاش تعقد؟ تكسب الثقه في نفسها. الزغب معقدك تو تروف سي موش. وي سي موش حيديه. انا بساله شي زينب راه باش نقول لكم زينب كتشبه بزاف العقليه المغربيه كي ني با انكور ديفلوبي. مو جو سوي تري ديفلوبي في هذا الموضوع. انا كنحس براسي ملي كنت ادوليسونت كان الزغب في رجلي معقدني، ولكن عندها كتخمي تحيديه تاكل. ما يمكنش بك ميم با تقوليها.
ميرسي بوكو ميد فوسيل، شكرا، ميساج ديالك زوين. نكبر الدريه معقده تخرج دير 17 لا ولا ني تسلت ليا من المنظر تمشي دير داكشي اللي وحلها في قلبها ما دارتوش معايا. اختي ديروا معايا انا شحال صبغت ضفاري في القسم حتى صافي، حتى ماما شافتني بانني غنصبغ صافي ميكات عليا. شوي ديزولي تكبر ما تجي فين توصل لاج ادولت تكون شبعات. صبغات ضفارات لقات شعرها صافي، ما معقده من رجليها مزغبين، ما معقده. ايوا ريبون كوا زينب؟ ما فهمتش. جو ريبون سور كوا؟ جو تابيل؟ جو بريفير دير تو ما انيرفيش بغيتي وانت دايره هكا. كان عمرنا ما تفاهمنا على هادشي. وي دير قدام دا معايا. ما نخلاش تسلت وما نخليش ديرها بالتخبيه، نكذب عليكم. سي تري دور لادوليسونس. الا كبرتها مقموعه وكبرتها مقجوجه، شحال ديال الدريات راه كيديروا الفضايح. حنا كنا كيقراو معايا الفضايح تاني لا كونفيونس اون ال. جات عندي قالت لي ماما فيما كتقول لي شي حاجه جاتني لوجيك كنقاده، جاتني ماشي لوجيك. كنقول لها تسني تديري 18 ملي ديري 18 ديك الساعه انا معاك. Tu as tout à fait raison à ce niveau. Certains adultes ont mal vécu leur adolescence et vivent mal leur adolescence à cause de changements de comportement. j'avais de très très beaux cheveux. interdit تحلي شعرك. واش انا عاجبني شعري وبغيت نفرح به حتى انا ونمشي به مطلق، صحاباتي كيجيو شعرهم مطلق ليكول، حتى انا نقدر نمشي به مطلق. والله يا امك وتحلي الضفر اش ندير ليك؟ والله يا بابا كل شعرك. علاش شعري بغيت نطلقو؟ عرفتي كيكبرونا مهرسين وحق الله العظيم. Quand on donne beaucoup trop d'importance à ce genre de petits détails, n'interdisent de croire son apparence en étant adulte au lieu de voir plus loin. Yasmine, c'est pas d'importance. مازال ما فهمتش الجواب اللي قلتي، بغيتي نعاود نقرا. Quand on donne beaucoup trop d'importance à ce genre de petits détails. Ah oui, voilà, je suis d'accord avec toi. Juste, il faut la guider pour ne pas tomber dans la vulgarité. Ouais, quand même, vous me connaissez. ما غاديش نخلي المتح في la vulgarité. Impossible. الكلوس كتقرا في الدوزيام اني، سرقت ماما الكلوس حصلاتو عندي في الكارطابل، شداتني عطاتني قتلت لها صاحي. انا بغات كلوس شريت لها جوج. ناري دي اريتي سيل فو بلاي ديال سينا واعره. الام كيف تكون صديقه لبنتها راه تربحها ودعمها والعلاقه تكون قائمه على الثقه بيناتهم. اكيد. لا ولا نقول لكم واحد القضيه ثاني، نقول لكم شي زعما واحد راي من الاراء ديالي. الا وليداتكم لصقتوا فيهم البليه ديال اون اكتيفيتي سبورتيف ولا اون اكتيفيتي ارتستيك، تهنيتوا عليهم. شي بحال العيالات اللي ولدها كيتبلا لها بالكره، الحمد لله وشكريه اللهم احسن بليه الكره. علاش؟ ملي كتدخلوا لهم واحد البليه سبورتيف، واحد البليه فيها دي زوبجيكتيف، الدماغ ديالهم كيبقى غادي زوين، ما كيبقاوش كونسونطري بزاف كيف قلتوا على لي زابارونس وداكشي. نو ايزون دي زوبجيكتيف، واحد لاكتيفيتي اللي عجباهم وكيزيدوا فيها القدام. Parle-nous de ton éducation de tes fillettes. وانا ما كنبغيش نهضر على راسي، ديما كنقول لكم moi j'aime pas parler على راسي وعلى بناتي. premièrement je respecte beaucoup حتى هما leur intimité et deuxièmement انا ماشي اكزامبل زعما كيف قلت لكم راه بحال زينب elle n'a jamais été d'accord على الطريقه ديال comment je suis cool avec mes filles. كل واحد وكيف داير. انا je suis très cool. Ma mère faisait pareil que ce que tu dis. Les jupes charmant تفكركيس انا اللي كنت ولد ما كنتش نحمل داك الشيء، مسكينه تعذبت معايا يا بابا. هادي سي اون بتيت كندوره كومبي ديال المروكن تاتش. ما هي بالنسبه للولد كيفاش تعاملي معاه بليني. بعدا شوفوا نتوما اللي والدين الاولاد، سمعوا ليا، الولد عنده 4 سنين يجمع بيتو، 5 سنين يجمع بيتو، يجمع لي جوي ديالو بوحدو، يطرف معاك الصالون، يدي الماعن للكوزينه، يبدا يكبر شويه يغسل الماعن، زيديه يعجن يدير دي كوكيز، يصوب خبيز صغيور يحطو في الفران،
وقفي معاه. aujourd'hui ولدي on va faire une salade 7 8 ans 9 ans ما يجي فيني دار 12 عام تلقاي الدري تعولي الضربه بمرضى هو يهزك شي شدوك غير الوجع د لا غاكل هو نوض يصوب لك براداتي ويسخن لك خبيز ويصوب لك توست. صوفيو الدراري لي غارسون علموهم في الدار يجفف بيتو يمسح الدجاج يبدا غير بيتو هو مسؤول على بيتو. كطلعوا لنا الدراري معكازين اصحابي الدريات عيقتوا لي كوبين عطانا الدراري مكرودين يدخل من الزنقه يخلي صباطو على برا يشد ديطول يرشو من التحت يحطو ويحطو مقاد. علموا الدراري لا ديسيبلين. حنا البنات كنخرجوا قوطات وكنخرجوا منظمات مزيان والدراري كيخرجوا مهشكر داخل لا حدث لا يحس برديتو فرده هنا فرده لهيه. كنتسنى شكون غيجي ساعات envoyer une demande sur le live j'ai pas fait attention je pense que c'est Timane. او الدري اللي يحط قشيره هنا تقشيره في الطواليت كالتو مليوح حامض شد ساره واه دري مالي اختي نقول ليه يجمع يمسح الطابله ويمسحها مزيان ما يتفلاش عليك. عطيه يصوب شلاضه عنده 6 7 8 9 عطيه مسحافي دوك ديال الايكيا عرفتي اللي ما كيحدوا يلا كيقطع داكشي بشويه يصوب سالاد وياكلها. عنده 16 عام ما تيعتقش انت ما تعتقيش الا ما ناضش الكوزينه ما ياكلش ا سيزون الا ما ناضش الكوزينه ما ياكلش. نو مي مامون سي با كوا فير دير يوتيوب غيلقى كومون فير دي بات او مو يتعلم يسلق لي بات. كبروا عندهم اون كونفيونس اون او. راه الديفو فينا حنا ما نهضرش على راسي انا حيتاش وي في هذه غنعمر بها فمي. جو في تو بور كو مي في اي كونفيونس اون ال. je fais de mon mieux je vais dire je fais de mon mieux ولكن على ما كيبان لي attention Ryan tu vas tomber attention Camille attention شفت فيهم واحد الشوفه ديال يا على كي دايره كلشي كابر مرعود. مامون كيسكو جو في فير كيسكو توا تو انفي دو فير. بحال بنتي كتجي عندي فارقه من الوسط مامون جلا ليس في الوسط ولا نديرها جنب كنقول انت اش بغيتي كتقول لي شي با كنقول لها دبر راسك لا واش جاتني زوينه هكا انت زوينه هكا وهكا وهكا حتى وكتكعى والله الا كتكعى كنقول لها كنقول لها فيس كي تو بلي انا كتعجبيني توي ما في توي بال كيف ما كنتي توي بال مانتنو درتيها جنب درتيها الوسط انت اللي خاصها تعجبك. كتمشي تشري الجين كنقول لها سيري قلبي وشري اللي يعجبك ومني تسالي عيطي لي نخلص. كنبقى في الطوموبيل قسما بالله الا كنبقى في الطوموبيل كنقول لها اختاري وسالي وقيسي ومني تسالي كنقول لها غير ما تشريش شي حاجه معيقه ما تبستليش في داكشي مقطع ما تعيقيش وصافي. كتقول لي صافي جي شوازي ياك كنقول لها شحال كتقول لي طون كنعطيها فلوس كنتي تخلص تجيب داكشي. كونفيونس اون تحملي مسؤوليتك انت اللي غتلبسيه ماشي انا. في القرايه تخيلوا مواتنا هما كيختاروا لاش غنقراو انا كنعقل وديري هادي ما غتسولينيش باغا ندير. بغيت ندير راقصه ايوا دخليني في احسن مدارس الرقص العالم كذب عليك. بغيت نكون موسيقي ايوا خلصي عليا الكونسيرفاتوار وقفي معايا باش نكون موسيقي. ديك الهبه اللي عطاني الله وديك الموهبه اللي عطاها لي الله هي اللي خاصها تستثمر باش نكون انا انسان سعيد وطايق من نفسي. كنساو ريوسنا لي ريسكي غراف سي كو اون في بليزير ا نو بارون. كنديروا خاطر والدينا سمعوا لي كنديروا خاطر والدينا في واحد المسار اللي ماشي ديالنا. كتفيقي واحد النهار كتلقاي راسك دايره واحد المهنه اللي عمرك ما كنتي كباغيها وانت كان عندك ميول واحد اخر ولكن يمكنش لك ديري للظروف العائليه والاجتماعيه. ولكن صافي ندير كوميرس. واش كعزيز الكوميرس ما عرفت ماشي مشكل ندير كوميرس. لا اش كتبغي ديرها بنت الناس حيتاش الا درتي شي حاجه ما كتعجبكش ما غتبرعيش فيها ما غتبدعيش فيها ما غتفيقيش وغتكوني موتيفي. غتمشي لك لا موتيفاسيون غيمشي لك الاحساس بالثقه في النفس وما غتعطيناش شي حاجه ما تعطيناش شي مردوديه مهمه. Oui, mais quand même, tu pourras lui donner ton avis. Ça ne lui enlèvera pas sa confiance en elle et à ton avis ne va pas forcément l'influencer. Mais quoi qu'elle fasse, mon avis, c'est qu'elle me plaît quoi qu'elle fasse. Mon avis. J'ai pas d'avis. دارتها الوسط زوين دارتها جنب زوين. لبست جين كحل طايقوط كيجي انا كنشوفها زوينه لبساتو طايباس كيجيها زوين.
جو ليم سور تو لي زونغل. خاصها هي تعلم تقول هذا جاني زوين جو لاشيت، وهادشي علاش كندخلها تهبط تشري بوحدها. وتقدر كاع دوز سيمانه وما تبقاش تلبسو ماشي مشكل، نصدقوه نعطيو نقول عطيه شي صاحبتك اللي ما بقاش عجبك نصدقوه ماشي مشكل، تا صداقه زوينه. وامو عرفت بان داك الموديل راه ما غيجيش معاها. علاش؟ باسكو شرات دارت ليكسبيريونس، الا في ليكسبيريونس ال سي كو هذاك طاي اوت بالصمت عريضه ما كيجيش زوين، دوك عمرها ما غتعاود تشريه. ماشي نقول لها انا لا ما غيجيكش زوين، ما كنظنش غيجيك زوين، ديجا قمعتها ما عرفتش وما فهمتش بانه سا نو لي فا با وما على هادشي. فاتن حمامه لو لازير ا بارتير دو 15 ما فيه حتى شي مشكل. راه ماشي درت لها لازير وهي عندها 10 سنين. لو لازير ا بارتير دو 15 كيدار لي زادوليسونت باش ما كيجيو فين وصلوا ل 18 كيكون الزغب قلال. بالعكس سولت على الديرماتولوج، راه ماشي جيت وديتها درت لها لازير راه ما يشدوها راه ما يشدوهاش. الله سي سا ديسيزيون دبر راسها. شرا تريكو ما عجباش نصدقوه ماشي مشكل. المهم مبقاش وحلها في خطره نكبر بنتي انا مقموعه على تريكو على سروال. رشقات لها كاع رشقات لها شنو نقول لكم، رشقات لها تقطع شعرها غنخليها تقطع وما غيعجبهاش وغير تخليه طوال. ماشي نبقى على والله وتقطعي شعرك يا مسخوطه نكبرها مقموعه. سي سون كور سو سون سي شوفو. الا ادوليسونت بغات تقطعو غتربى فيها، قطعات وندمات ها هي تربات. سي اون اكسبيريونس دو في. الشعر غيطوال سي با ايريفيرسيبل، وفيما غتجمعو غتقول سمحت في شعري كون غير خليت شعري طويل كان حسن. تربات للابد très tôt. Elle a eu une leçon de vie très tôt. Elle a compris que شعرها طويل lui va mieux. الا قطعاتو عجبها وجاها زوين بصحتها وبراحتها صافي. دونك هي واخا انا غيبقى فيا شعرها طويل ولكن ماشي شعري. الوغ سي ال فيم سوبوزون ان بنتي تبلات لي بالكارو. اولا قلت لكم اللي كيتبلا عتمان ما تقطعش، اللي كيتبلا بالكاع اللي كيتبلا بسبور امبوسيبل يكمل. وي انت اللي حطيتي الطوموبيل دابا انا خارجه انا خارجه. جا عندي عثمان مولي نسالي معاه ونعيط لكم.